كسر صوتك. Cominciare questa vittoria contro il terrorismo. La prima è che abbiamo un popolo unito. ثانيا صلابة وحياد وكفاءة المؤسستين العسكرية والأمنية. Secondo, la professionalità e del nostro esercito ma anche della forza di polizia. ثالثا وعي الطبقة السياسية حكومة ومعارضة بأن التصدي للإرهاب مسألة مقدسة ولا يجب أن تكون موضوعا للتنافس السياسي. Questa è una guerra sacra e santa contro il terrorismo. رابعا إيقاظة المجتمع المدني وصلابة المنظمات الوطنية الكبرى، وأذكر بالخصوص الاتحاد العام التونسي للشغل، الهيئة الوطنية للمحامين، الاتحاد التونسي للصناعة والتجارة والصناعات التقليدية، والرابطة التونسية للدفاع عن حقوق الإنسان. لا يمكن أن أنسى كذلك مساندة أصدقائنا أشقائنا في كل الدول الصديقة والشقيقة ومساندة المجهود الوطني في التصدي ومقاومة الإرهاب. معنا اليوم إلا تعبير على هذا التضامن الذي نعتز به. Viva la democrazia, viva l'avvocatura, viva la Tunisia. مبادرة المحامين الإيطاليين تاج رسعت به رأسها ووشاحا وضعته على صدر المحاماة التونسية. كيف لا وهي تأتي إلى تونس لتفتح نزلا أغلقه الظلاميون وأغلقه الإرهاب. كيف لا وهي تقول بصوت مرتفع وأن دور المحامي ليس أروقة المحاكم فقط، ولكن المحاماة والمحامي هم حاملون لرسالة، هي رسالة الإنسانية، هي رسالة كل البشر في أن تقف أمام أعداء الحياة أحباء الظلام. متحدون في كل أصقاع العالم، هم المتحدون في كل لغات العالم، هم حاملوا رسالة واحدة خالدة توحدنا جميعا مهما اختلفت مللنا ومهما اختلفت لغاتنا. العميد عامر المحرزي، عميد الهيئة الوطنية للمحامين. اليوم مناسبة استثنائية تعتبر تقريبا بالنسبة للعمادة نتاع المحامين بحضور الإيطاليين. تشكل بدون شك حدث مهم بالنسبة للمحاماة التونسية، حدث لأن تأكيد على أن المحاماة التونسية لها دور وطني، تلعب دورا مهما على المستوى الوطني باستخدامها مئات المحامين الإيطاليين بالتنسيق معهم لفتح نزل أغلقه الإرهاب، ولنقول بصوت واحد أن المحاماة في تونس وفي غيرها من الدول تقول بصوت واحد أننا ضد الإرهاب وسنتصدى الإرهاب بما أوتينا من قوة. أنا جيت بتكليف من السيد رئيس الحكومة اليوم في هذه التظاهرة اللي كانت بمبادرة من الهيئة الوطنية للمحامين وكذلك الهياكل التي تمثل المحاماة في إيطاليا. حضروها العديد من الدول العربية الشقيقة ومن الدول الأوروبية، تقريبا فما أكثر من 400 تقريبا 500 محامي اليوم. هذا تعبير على التضامن الدولي مع تونس ورجوع الثقة، كذلك هذا تبعا لكل المجهودات اللي قامت بها مختلف الحكومات في تونس، كذلك المؤسسات العسكرية الأمنية، مختلف مكونات المجتمع المدني، كذلك النخبة السياسية. نحن معناها مسألة الإرهاب فيها وحدة مقدسة بين كل أطياف المجتمع التونسي والنخبة السياسية مهما كانت، لن نختلف في ذلك. وبالتالي اليوم معناها فما دحر لظاهرة الإرهاب، واليوم هذا تعبير على انتصار الحياة مقارنة مع الذين يدعون إلى الموت وإلى الهدم وإلى الخراب. وبالتالي بالنسبة لنا نحن الكل ثقة، وهذه ما هي إلا حلقة من سلسلة كل الأطراف اللي هي متضامنة مع تونس. قدر نعرفوا اللي كونه راهو الإرهاب يحب يضرب البناء الديمقراطي، يحب يضرب الاقتصاد، وبالتالي احنا لن نمكنه من ذلك. نراو اللي كونه اللي يجمعنا مع كل الدول الأخرى هي القيم الكونية، المبادئ
الوحيدة اللي تبنى عليها دستورنا، وهذا اللي قلته منذ حين، كونه راهو احنا في معركتنا مع الإرهاب لن نضحي بحقوق الإنسان. الدولة التونسية متمسكنا بالديمقراطية وبالحرية وبالحقوق اللي يضمنها الدستور، نحن بالتوازي وبالعكس لن نقدم حقوق الإنسان قربانا للإرهاب، وبالتالي سوف ننتصر في هذه المعركة مع المحافظة على حقوق. سيد الوزير، حضور المحامين الإيطاليين هل ستكون فرصة للتفاوض ربما مع المفقودين التونسيين في إيطاليا غديكا أو مشاكل الهجرة السرية؟ والله شوف، كل مكان احنا هذه القنوات هذه لم تنقطع وعندها إطارها. احنا اليوم هي جاوا في إطار التضامن، هذا طبعا يزيد يدعم القنوات الرسمية اللي هي موجودة، لكن يعني احنا بتواصل، والملفات هذه ماهيش يعني ماخذة حقها وماخذة كل اهتمام من قبل معناها الدولة. السيد محمد محجوب، عضو هيئة وطني للمحامين ورئيس فرع شؤون المحامين بسوسة. اليوم في حد النزول بقنطاوي بسوسة وبمبادرة من زملائنا الإيطاليين تم معناها افتتاح التظاهرة الرسمية العالمية التي يحضرها أكثر من 500 محامي إيطالي فضلا على جنسيات أخرى أجنبية، وذلك للاحتفال مع الهيئة الوطنية للمحامين تحت شعار المحاماة تتصدى للإرهاب. وستتخلل هذه التظاهرة يعني العديد من الورشات والتدخلات والندوات التي تذكر بدور المحاماة في تصديها للإرهاب، وهذا سيمتد على مدة 3 أيام من نهار 18 إلى يوم 21. Je m'appelle Sylvia Chiave et je suis la première conseillère de l'ambassade d'Italie à Tunis. Cet événement, comme je l'ai dit tout à l'heure dans mon intervention, a une extrême importance, et comme l'a dit aussi le ministre de la Justice, bien entendu, une énorme importance symbolique, parce qu'il manifeste non seulement l'élan de solidarité que notre société civile a eu envers la société civile tunisienne, mais l'activité continue de la société civile tunisienne pour la bonne réussite de la transition démocratique tunisienne qui, malgré tous les obstacles et toutes les difficultés, continue avec vraiment le soutien de tout le monde. Et en outre, une autre chose très importante que j'ai voulu dire, c'est que on nous démontre aujourd'hui, tous ces événements sont symboliques pour montrer à l'étranger, pour montrer dans nos pays en fait que la Tunisie a fait des pas énormes en matière de sécurité. Depuis l'attentat de Sousse, on parle d'il y a 2 ans, 2 ans dans lesquels les conditions de sécurité se sont énormément améliorées. Les autorités tunisiennes ont fait un travail excellent. Il faut absolument que ce message passe chez nous, que le message passe chez nous, que la Tunisie aujourd'hui est un pays sûr, et qu'il faut que l'image de la Tunisie soit réhabilitée par rapport à ce que encore des personnes pensent. Et c'est pour cela que notre secrétaire d'État au tourisme va venir demain et va être présente demain ici au nom du gouvernement italien pour montrer exactement ceci. On doit absolument comprendre qu'il est temps de soutenir la Tunisie avec les fêtes aussi, avec le retour des touristes, le retour des investisseurs, pour que la Tunisie puisse vraiment conclure ce processus très important et crucial pour l'avenir de tous en fait, c'est pas seulement l'avenir de la Tunisie.